السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم dans la suite du module de la législation des PME غادي نشوفوا اليوم la partie concernant la durée de travail. كيف ما كنعرفوا كاينه une durée اللي هي légale واللي هي conforme aux dispositions législatives، يعني كاين قانون كيحدد لنا اوقات العمل. كيف ما كنعرفوا حنا كنهضروا في الموديل ديالنا على القطاع الخاص، سواء بالنسبه لي زاكتيفيتي اغريكول يعني الانشطه الفلاحيه، يعني تيكونوا دي زونتربريز اللي كيمارسوا دي زاكتيفيتي دو ناتور اغريكول، وكاين دي زاكتيفيتي اندستريال ولا نو اغريكول، اي حاجه اللي هي نو اغريكول سواء كوميرسيال او اندستريال. بالنسبه لي ديغي اللي محددهم القانون في هذا المجال، بالنسبه لي زاكتيفيتي نو اغريكول فهم كيتحدوا في 2288 ساعه بالنسبه للسنه، اي 44 ساعه في الاسبوع. دونك هاد 44 اور كي سون ديفيزي او بار سيمين، دونك كيعطونا في النهار 8 سوايع ديال العمل. كيف ما كنعرفوا ان المده القانونيه ديال العمل هي 8 سوايع في النهار. هنا كما قلنا كنهضروا في القطاع الخاص وبالنسبه لي زاكتيفيتي نو اغريكول. اما بالنسبه لي زاكتيفيتي اغريكول يعني الانشطه الفلاحيه، فلا دوغي نورمال دو ترافاي كتحدد في 2496 ساعه دونك في السنه. Elle est répartie par période selon les nécessités des cultures suivant une durée journalière. يعني كاين فرق، القانون كيفرق ما بين لي زاكتيفيتي قلنا نو اغريكول كتحدد في 2288، وبالنسبه لي زاكتيفيتي اغريكول فكتحدد في 2496. دونك نشوفوا لا ريبارتيسيون دو لورير دو ترافاي، كيفاش كنديروا التوزيع ديال داك اوقات العمل. دونك بالنسبه pour se protéger des crises périodiques passagères, l'employeur peut, après consultation des représentants des salariés et le cas échéant des représentants des syndicats au sein de l'entreprise, répartir la durée annuelle globale de travail sur l'année selon les besoins de l'entreprise. يعني القانون كيخلي الحريه بالنسبه لذاك الامبلويور على حسب نوع النشاط اللي كيدير، يعني لاكتيفيتي ديالو مثلا امتى كتكون مرتفعه في غيحتاج مثلا سويع بزاف ديال الخدمه، وامتى كتكون منخفضه. دونك اللي مهم هو انه يحترم هذيك لا ليميت اللي هي كيف ما قلنا 2288. دونك يحترم لا ليميت ديالو ويقدر يوزعها كيف ما بغى، يعني في واحد الفتره تكون واحد لا شارج في اوقات العمل يعني يخدم بزاف، وفي واحد الفتره اخرى دونك ينقص منها. دونك القانون كيخلي الحريه للامبلويور. دونك هاد التدبير هذا يعني ديال الحريه في اتخاذ القرار ما كيعطيناش ولا ما كيديرش واحد لا ريدكسيون دي سالير مونسيال، يعني ديما كيبقى لو سالير فيكس، كيبقى نفس السالير سواء خدمتي دون مانيير ريغوليير يعني مثلا 8 سوايع يوميا مثلا. دونك هنا كنخدموا دون مانيير ريغوليير وكيبقى عندنا السالير لو ميم. الا مثلا درتي واحد الريبارتيسيون ولا كيف ما شفنا انه القانون كيخلي الحريه باش يدير لا ريبارتيسيون كيف ما بغا، فديما كيبقى لو سالير هو لو ميم. دونك le salaire est payé pour la durée effectuée de travail et ne peut en aucun cas être inférieur à 50% du salaire normal, sauf disposition plus favorable pour les salaires. بالنسبة les dérogations permanentes، دونك هنا هما دوك تيكون واحد النقص في عدد الساعات ديال العمل. Donc, c'est l'employeur qui envisage de réduire la durée normale du travail. Donc, occupe habituellement des salariés au plus. هنا كنهضروا على مثلا واحد الشركه معينه، واحد لومبلويور اللي انه باغي ينقص من عدد ساعات العمل.
ديما كيعطيونا الشرط بانه راه تيكون مخدم مع على الاقل 10 ديال لي سالاريي بيرمانون، يعني واحد 10 ديال الموظفين دائمين في الشركه. بالنسبه هنا عاد كنبداو نهضروا على القانون اللي كيطبق عليهم، يعني الا كانت واحد لونتربريز ولا واحد لومبلويور اللي كيخدم اقل من 10 ديال الناس، دونك فهادوك كيبقى غير اتفاق بيناتهم. الا كان 10 واكثر فهنا كيدخل وكيطبق عليه القانون. دونك الا هو بغى يدير واحد النقص دونك في عدد ساعات العمل، il doit en aviser les délégués des salariés. Donc خاصو يعلم هذوك les délégués، donc هذوك المنتخبين ديال les salariés et le cas échéant les représentants des syndicats dans l'entreprise une semaine au moins avant de procéder à la réduction et leur communiquer en même temps tous les renseignements sur les mesures qu'il envisage de prendre et les effets qui peuvent en résulter. Donc هنا كيف ما قلنا تيكون واحد التواصل ما بين لومبلويور ولي سانديكا اللي عنده ولي ديليغي اللي عنده. دونك كيعلموا بواحد الاسبوع قبل بانه غيكون واحد التغير مثلا جذري في لي زاكتيفيتي ولا في عدد ساعات العمل، وكيعطي الاسباب، كيشرح لهم الاسباب علاش غادي يكون هذا النقص في عدد ساعات العمل. Le comité d'entreprise se substitue aux délégués des salariés et les représentants des syndicats dans les entreprises employant plus de 50 salariés. Le travail par roulement ou par relais est interdit sauf dans les entreprises où cette organisation du travail est justifiée par des raisons techniques. Donc هنا القانون كيقول لنا انه كيمنع واحد جوج انواع ديال العمل، حيت عندنا دي تيب دي طرافو. كاين واحد لو طرافاي باغ رولمون. طرافاي باغ رولمون يعني تيكونوا دي زيكيب وتكون واحد الدوران دونك في الخدمه ديالهم، يعني واحد كيخدم مثلا من 2 الساعه والاخر مثلا كيخدم من 6 ل2. هذا غير كوم اكزامبل. دونك هذا كنسميوه طرافاي باغ رولمون ولا طرافاي باغ رولي. هذاك طرافاي باغ رولي هو تكونوا عندنا دي زيكيب وكل ايكيب كتكون مكلفه بواحد الحاجه معينه. دونك هنا الا كانت لونتربريز خاصها دير جوستيفيكاسيون، يعني تبرهن باغ دي ريزون تكنيك، يعني لاكتيفيتي ديالها كتحتاج هاد النوع ديال العمل ديالهم، عاد كيولي القانون كيسمح لهم باش يمارسوا هاد النوع ديال النشاط. دونك اون نوتون باغ طرافاي باغ رولمون l'organisation de travail qui permet à un établissement de rester ouvert tous les jours de la semaine. Donc كاين بعض الشركات اللي النوع ديال النشاط ديالو كيطلب انه يبقى فاتح ديما. دونك باش انك تفتح مثلا 24 ساعه على 24 ما يمكنش ايكيب وحده اللي غادي تخدم، تكون واحد طرافاي باغ رولمون، يعني واحد ليكيب اللي غتخدم هاد الساعات الفلانيه. دونك ملي يسالي ليكيب يجي ليكيب الثاني، دونك كيبقى يتعاود هذاك لو طرافاي. دونك لا ماشين مثلا ولا ما خاصهمش يحبسوا. Donc, sans que chaque salarié qui s'y trouve occupé ne dépasse la limite maximum légale de la durée de travail. يعني هو محدد ليه 8 سوايع ديال العمل في النهار، وكيقدر يوصلهم حتى ل 10 ديال السوايع avec les heures supplémentaires، يعني الساعات الإضافية. دونك الشركة خاصها تحترم هذا المعيار. On entend par travail par relais l'organisation de travail avec des équipes tournantes. Donc les équipes tournantes كيف ما قلنا هو كاين واحد ليكيب اللي كتخدم دونك واحد لاطاش وكتجي واحد ليكيب اخرى كتخدم اون اوتر طاش. دونك sur la base de la non simultanéité des repos des salariés dans le cadre de la même journée. En cas d'organisation de travail par équipe successive, la durée de travail de chaque équipe ne peut excéder 8 heures par jour. Donc كيف ما قلنا عدد الساعات القانونيه هو كيتحدد في 8 سوايع. كل ايكيب خاصها تخدم 8 سوايع ديالها، ما يمكنش تفوتها وتجي une autre équipe. Cette durée doit être continue sauf une interruption pour le repos qui ne peut être supérieur à 1 heure. Donc 8 ساعات اللي تكونوا متواصلين ديال العمل، وغالبا الشركات كيعطيهم واحد الساعه اللي كتفصل بيناتهم اللي كتكون سو فورم دو روبو ولا استراحه اللي يقدروا مثلا انهم يتغداو فيها ولا ياخذوا واحد البوز كافي ولا شي حاجه. Pour les dérogations temporaires, donc sont considérées comme les heures supplémentaires donc de travail, donc les heures de travail accomplies au-delà de la durée normale de travail du salarié. Donc كيف ما قلنا
عدد الساعات القانونيه اللي هو 8 السوايع. اي ساعات زدتيها بعد فوق 8 ديال السوايع فكيتعتبروا ساعات اضافيه، والقانون كيعطي واحد لا ريمونيراسيون ولا الخلاص عليهم تيكون زايد، تيكون اكثر من هذوك الساعات القانونيه العاديه. يعني الا زدتي السوايع فوق الساعات القانونيه ديالك فراه كيكون واحد الريمونيراسيون دو بليس. هاد لا ريمونيراسيون كتحدد في 25% الى الخدمه ديالك ولا هذوك السوايع اللي درتي زدتيهم كانت ما بين 6 ديال الصباح و 9 ديال الليل. ان جور اوفرابل، ان جور اوفرابل هو يوم عادي ديال العمل، يعني ماشي واحد اليوم ديال العطله ولا واحد اليوم ديال العيد. يعني انت موالف كتخدم مثلا 8 السوايع ديالك، اليوم ما بغيتي تزيد ساعه ولا جوج فكيتزادك 25% في الثمن ديال الساعه. 50% si les travaux sont effectués entre. دونك هذوك لي طرافو ولا الخدمه ديالك درتيها ما بين 9 ديال الليل و 6 ديال الصباح في واحد الجور اللي هو اوفرابل. دونك جور اوفرابل قلنا هو يوم عادي ديال العمل. دونك هنا الخدمه ديال الليل كتكون زايده ب 50%. 50% si les travaux sont effectués entre 6h et 21h باش في ان جور فيري. هنا كيدوبل هذاك السولد من 25% ل 50%. دونك توقيت العمل لو ميم من 6 ديال الصباح حتى ل 9، ولكن هنا كيتعلق الامر بان جور فيري. جور فيري قلنا يا اما يوم عطله ولا يوم وطني ولا مثلا يوم العيد ولا هذا، ف اللي ما تكونوش الناس في خدامين لونتربريز كتعطيك انه اقتراح الا مثلا خدمتي فراه كتزادك 50%. مثلا كنتي كتخلص 100 درهم الساعه، الا زدتي الساعه فوق دوك 8 السوايع اللي خدمتي فكتولي تخلص 3000 ريال. علاش؟ 100 درهم ديال الساعه القانونيه زائد 50% اللي هي 50% ديال 100 درهم اللي هي 50 درهم، كتولي تخلص 150 درهم الساعه. وهاد لو سولد والخلاص يقدر يوصل حتى ل 100% الا درتي الخدمه ديالك ما بين 9 ديال الليل و 6 ديال الصباح في واحد الجور فيغي، يعني في دوك الاعياد الوطنيه ولا في واحد اليوم ديال العيد ولا، وخدمتي في الليل فكنتي مثلا كتخلص 100 درهم الساعه، فاي ساعه زدتيها كتولي تخلص ب 200 درهم الساعه. هذا غير اكزومبل. دابا غادي نشوفوا لانسبكسيون دو طرافاي. دونك هذا المصطلح ديال لانسبكسيون ولا كنا كنشوفوه من الديبي ديال ملي بدينا الموديل ديالنا، وحنا كنشوفوا لانسبكسيون لانسبكتور دو طرافاي. مثلا لومبلويور خاصو يدير لا ديكلاراسيون، الا بغى يغير مثلا ولا بغى يخدم دي سالاريي خاصو يدير لا ديكلاراسيون في لانسبكسيون. دونك لانسبكسيون دو طرافاي يعني كاينه واحد لوطوريتي، كاينه واحد السلطه اللي كتراقب ديك العلاقه ما بين لومبلويور ولي سالاريي ديالو. يعني كاين واحد لاجون، كاين واحد المسؤول، كاين واحد البيرو، كاين واحد الديريكسيون ولا سكون ابيل ان انسبكتور دو طرافاي، هو مفتش ديال الشغل، هو اللي كيراقب العلاقه. دونك هنا غادي نشوفوا شنو هي لا ميسيون ديالو، شنو هي المهمه ديالو. دونك l'inspection de travail se compose d'un corps d'inspection et de contrôleurs. Donc في التوتال عندنا واحد لو كور، عندنا واحد الجسد ولا واحد لونسومبل دونك d'inspection et de contrôleurs المراقبين دو طرافاي بلاسي سو لوتوريتي. دونك هما تيكونوا تحت الامره ديال وزير الشغل. دونك الدور ديال الانسبكتور هو هذوك لي زاجون دو لانسبكسيون، الدور ديالهم هما كونسيليي لي زومبلويور et les travailleurs à propos des conflits qui peuvent les opposer. يعني كاين واحد الصراع اللي تيكون ما بين سالاريي والامبلويور ديالو، فهو كيدخل باش يوفق بيناتهم ولا يحل دوك المشاكل اللي بيناتهم. Donc deuxième rôle هو renseigner les salariés et les employeurs qui viennent s'informer auprès d'eux sur les dispositions légales qui les concernent. Donc هو كتعتبره كمرجع لانك تمشي تقدر تسول على دونك الحقوق والواجبات ديالك، مثلا شنو هما الحق كسالاريي وشنو هو الحق ديالك كامبلويور، شنو هما الواجبات. دونك هو كنعتبروه كوم اون ريفيرونس. Troisième rôle, c'est visiter les établissements pour vérifier si les règles de la législation de travail sont bien appliquées. Donc كيمشي كيدير زيارات تفقديه باش يتفقد واش هادوك لي ديسبوزيسيون ليغال، واش هادوك لي ريغل، واش دوك المساطر القانونيه واش مطبقه من طرف لومبلويور ولا لا. دونك لي زوبيراسيون اوتوريزي، شنو هو القانون باش كيسمح لهذاك الانسبكتور دو طرافاي
شنو هما دونك الاوقات اللي يقدر يتدخل فيهم. Les agents de l'inspection de travail munis de pièces justificatives de leur fonction sont autorisés. Donc هو كيمشي دوك الوراق التعريفيه ديالو. مثلا راه عندك واحد الباج، تيكون عندك واحد الباج بلا راه جو سوي ان كونترولور ولا جو سوي ان انسبكتور دو ترافاي. دونك بهذيك البياس جيستيفيكاتيف فهو كيعطي بانه راه عنده الصلاحيه باش يدير اولا pénétrer librement son avertissement préalable à toute heure du jour et de la nuit dans tout établissement assujetti au contrôle de l'inspection. Donc كيمشي في اي وقت اي ساعه بغى فراه كيمشي. دونك ملي كيشوف انه خاص يدير الكونترول ديالو كيمشي يدير الكونترول ديالو في هذيك الشركه. à procéder à tout examen de contrôle ou enquête jugée nécessaire pour l'assurer que les dispositions légales sont effectivement observées. Donc, interroger employeurs et personnel, demander communication de tout document et registre. Donc, qui dit l'examen, qui dit le contrôle, qui chauffe des chiffres, qui me gagne donc المساطر القانونية واش مطبقة, qui dit l'entretien, qui dit l'entretien مع l'employeur ولا مع البيرسونيل, كيطلب دوك الوثائق اللي كتدل بان لومبلويور راه محترم هذوك لي بروسيدور ليغال ولا دوك لي ريغل ليغال. دونك بالنسبه للبروسيدور اللي كيدير يعني كيفاش انه يمكن يدير اون اوبيراسيون دانسبكسيون، يعني منين كتبدا العمليه ديال لوبيراسيون دانسبكسيون حتى كتسالي. Les inspecteurs de travail procèdent de la façon suivante. Ils constatent par les procès-verbaux les infractions aux prescriptions relatives à la législation du travail. Donc, كيقيد واحد المحضر، كيسجل واحد المحضر اللي فيه هذوك المخالفات اللي مثلا ما احترموش هذاك لومبلويور. Ils établissent leurs procès-verbaux en 3 exemplaires. Donc, هذاك المحضر كيسجل منه 3 ديال النسخ. Donc, un est adressé au chef de la région et les 2 autres au chef de la division de travail. كيف ما قلنا ان l'inspection de travail هو واحد الكور d'inspection, corps de contrôleur, يعني كاين واحد الجسد واحد دونك هما بزاف. دونك هذوك لي زيكزامبلير كيتوزعوا بيناتهم وكيمشيو كيترانسميترا سينياليو لو بروسي فيربال à la juridiction compétente. دونك ملي كيشوفوا هذاك لومبلويور انه ما احترمش مثلا شي حاجه معينه يقدر انه تعرض للمساءله القانونيه. دونك دابا ندوزو اون اوتر بارتي اللي هي ديال لي ديليغي دي سالاريي. دونك كيف ما شفنا حتى هاد لي ديليغي كنا شفناهم من قبل وقلنا ان لي سالاريي كيديروا واحد الاليكسيون، كيديروا واحد الانتخاب ديال بعض الاعضاء منهم باش انهم يمثلوهم وباش انهم دونك كيمثل هذاك لو سالاريي دوفون لومبلويور. مثلا الى عندي شي طلب ولا فهذاك لو ديليغي هو اللي كيهضر في بلاص. ما يمكنش كاع داك لو بيرسونيل مثلا عنده واحد الوزين خدام فيه مثلا 500 ديال البشر، ما يمكنش انك تستقبل كامبلويور، ما يمكنش تستقبل مثلا الشكايه ديال كل واحد، فتيكونوا دي ديليغي ديالهم مثلا واحد 10 الناس ولا 20 ديليغي ديالهم وهما اللي كيتكلفوا باش انهم يوصلوا الميساج للامبلويور. دونك mission des délégués des salariés. Donc, doivent être élus dans tous les établissements employant habituellement au moins des salariés. Donc, هنا ديما كنحطوا هذا الشرط ديال خاصك تكون مخدم على الاقل دي سالاريي بيرمانون، يعني دائمين في الشركه، ما يكونش واحد طرافاي طومبورير. ما يمكنش مثلا السي دي اي، خاص يكون لا ماشي يكون سي دي دي، خاص يكون سي دي اي. دونك تكون واحد الكاركتير ديال الطرافاي بيرمانون. دونك الا كنتي امبلويور وكتخدم على الاقل 10 فخاص دير واحد الانتخاب، يعني بحال هذوك الانتخابات ولا واحد لي زيليكسيون دي ديليغي دي سالاريي دون لي كونديسيون بريفي بار لا لوا، حيت هادشي قلنا مؤطر من طرف القانون. دونك القانون كيفرض عليك انهم يكونوا دي ديليغي دي سالاريي. pour les établissements employant moins de 10 salariés. Donc هذوك لي établissements اللي كيخدموا اقل من 10 الناس ف il est possible d'adopter le système de délégués des salariés au terme d'un accord écrit. Donc l'accord écrit يعني الا كنتي كتخدم اقل من 10 ديال الناس فراك تقدر دير غير واحد اتفاق كتابي اللي تيكون غير ما بين هذاك لومبلويور وهذوك لي سالاريي ديالو.
يعني غير اتفاق بيناتهم بلا ما يتدخل القانون في هادشي. بالنسبه لي ديليغي دي سالاريي اون بور ميسيون دونك المهمه ديالهم هما دو بريزونتي ا لومبلويور توت لي ريكلاماسيون انديفيدويل. قلنا اي ريكلاماسيون ديال واحد سالاريي ما يمكنش انه يمشي كل واحد يمشي عند لومبلويور فكيتجمعوا مثلا كيقولوا بلا مثلا ما عندناش ظروف العمل ماشي مزيان، ولا مثلا عندي واحد المشكل مثلا ديال ديكلاراسيون في لا سي ان اس اس ولا شي حاجه. دونك هذاك لو ديليغي هو اللي كيوصل الميساج donc qui n'auraient pas été directement satisfaites et qui sont relatives aux conditions de travail découlant de l'application de la législation de travail. Donc اي حاجه اللي ما كتكونش كونفورم، ما تتكونش محترمه، ما كيحترمهاش هذاك لومبلويور، ولا شي مشكل اللي تكون بسيط ولا هذا، داك لو ديليغي هو اللي كيدير ترانسميتر لو ميساج. Donc, de saisir l'agent chargé de l'inspection de travail de ces réclamations au cas où le désaccord subisse. Donc, هنا عاوتاني الدور ديالو هو انه يمد هذاك الانسبكتور ترافاي داك مفتش الشغل مثلا بهذوك الخروقات اللي كيدير مثلا لومبلويور، ولا شنو هما الحوايج مثلا اللي ما احترمهمش هذاك لومبلويور. لو نومبر دي ديليغي دو سالاريي اي فيكسي انسي. دونك بالنسبه للعدد ديال لي ديليغي كيفاش كيتحدد؟ القانون كيقول انه الا كانت لونتربريز كتخدم ما بين 10 الناس، 10 ديال لي سالاريي جوسكا 25 يعني من 10 حتى ل 25، فراه كيكون واحد ديليغي اللي هو تيتيلير يعني هو هذاك المنتخب اللي تيكون دائم، و ان ديليغي اللي هو سوبليون يعني البديل ديالو. الا كان غائب مثلا هذاك لو تيتيلير لو ديليغي تيتيلير فكيحضر هذا لو ديليغي سوبليون. دونك ما بين 10 حتى ل 25. إلا كان ما بين 26 حتى ل 50 سالاريي فالعدد ديال لي ديليغي كيكونوا عندنا 2 ديليغي تيتولير اي 2 ديليغي سوبليون، يعني جوج دائمين وجوج بدلاء. 250 à 100 سالاريي يعني من 50 حتى ل 100 فتيكون عندنا 3 ديليغي تيتولير اي 3 ديليغي سوبليون. من 100 حتى 200 ولا 250 يعني حتى 250 فتكون عندنا 5 ديليغي تيتولير و 5 ديليغي سوبليون. من 250 حتى 500 ديال لي سالاريي تيكون عندنا 7 ديليغي تيتولير و 7 ديليغي سوبليون. دو 501 à 1000 سالاريي يعني من 501 حتى ل 1000 سالاريي. بالنسبه لواحد لومبلويور كيخدم ما بين 500 فوق 500 حتى ل 1000 فتيكونوا عندنا 9 ديليغي تيتولير و 9 ديليغي سوبليون. Un délégué titulaire et un délégué suppléant s'ajoutent pour chaque tranche supplémentaire de 500 salariés. هنا كنهضروا على الشركات الكبرى اللي كتخدم اكثر من 1000 فكيقول القانون انه زياده على هاد التسعود كل 500 سالاريي كنزيدوا عليهم ديليغي تيتولير اي ديليغي سوبليون. دونك نشوفوا لي زيليكسيون دي ديليغي دو سالاريي. دونك كيفيه الانتخاب ديالهم، حيت كيف ما قلنا انه تيكون دونك دوك لي سالاريي كيتجمعوا اون سيمي داكور بور مثلا شوازيغ واحد 3 ولا 4 ولا على حساب كيف ما قلنا العدد اللي كيفرض عليهم القانون باش يختاروا هذوك لي ديليغي اللي كيشوفوا فيهم انهم يقدروا يمثلوهم. Donc, les délégués de salariés sont élus pour une durée fixée par voie réglementaire. Les délégués de salariés des établissements dont l'activité est saisonnière sont élus pour la durée de la campagne. Les élections doivent avoir lieu entre 56e et 60e jour suivant l'ouverture de la campagne. Donc, هنا القانون بالنسبه لدوك لي زيتابليسمون دون لاكتيفيتي اي سيزونيير يعني الانشطه ديالهم كتكون موسميه. امتى خاصهم يديروا لي زيليكسيون ديالهم اللي كتوصل حتى لشهرين من بعد الافتتاح ديال هذاك النشاط الموسمي. لو موندا دي ديليغي دي سالاريي رونوفلابل. دونك هذاك الرسميه ديالو ولا هذاك التوظيف ديالو ولا هذاك دونك المهمه ديالو اللي كتكون رونوفلابل كتجدد. الا مثلا بقاو متفقين انه باش داك الشخص يبقى هو لو ديليغي ديالهم
فكتجدد les fonctions déléguées salariés prennent fin. Donc امتى كتسالي المهمه ديال واحد لو ديليغي سالاري. دونك الحاله الاولى الا دونك توفى، الا تعرض لواحد الوفاه مثلا السيد مات. الحاله الثانيه غوتري دو كونفيونس، دونك سحب الثقه، دونك هذوك لي سالاري ما بقاوش كيتيقوا مثلا في هذاك لو ديليغي ديالهم. لا ديميسيون، دونك هو كيقدم الاستقاله ديالو. لاج دو لا روتريت، يعني السن ديال التقاعد، وصل خرج التقاعد دونك ما بقاش في الشركه. لا rupture du contrat de travail ou à la suite d'une condamnation pour soit peine criminelle. دونك هنا يا اما rupture de contrat de travail يعني فسخ العقده ديالو مع الشركه ما بقاش خدام، ولا تعرض لواحد المساءله، دونك ولا تعرض لواحد المساءله قانونيه، يا اما دار مثلا شي جريمه ولا متابع في شي جريمه، ولا انه تعرض للسجن. فهادو هما لي كريتير ولا الحوايج اللي تقدر انه تسالي فيهم هذيك الموندا ديال هذاك لو ديليغي دو سالاري. Donc, le mandat d'un délégué de salarié peut prendre fin par la retraite de confiance, une seule fois après l'écoulement de la moitié de mandat par décision, dont la signature est légalisée prise par les 2/3 des salariés électeurs. Donc, il a اتفقوا دونك الثلثين ديال هذوك لي سالاريي فراه كيكون سحب الثقه من طرف هذاك لو ديليغي. Donc, lorsqu'un délégué titulaire cesse d'exercer ses fonctions pour des raisons mentionnées ci-dessus, son remplacement est assuré par un membre suppléant. Donc, التعويض ديالو الا وقع ليه كيف ما قلنا واحد الحدث من الاحداث اللي ذكرنا ديجا، فالتعويض ديالو تيكون من واحد الممبر، واحد العنصر، وهذاك السوبليون يعني هذاك البديل ديالو اللي كان دو لا ميم كاتيجوري بروفيسيونيل et appartenant à la même liste électorale، يعني داخل ديجا في اللائحه الانتخابيه ديالهم، qui devient alors titulaire jusqu'à l'expiration du mandat de celui qu'il remplace. يعني كل هو اللي مرمبلاسيه الاجل حتى كتسالي هذيك الموندا ديال لو ديليغي ولا الموندا ديال l'élection.